شايفين الغطا؟ هنقص كيس تلاجة ونروح حاطين كده اهو حته ونروح فاردين كده. انا عايزه اوريكم والله العظيم الشكل والجمال بتاعه البرجر اهي. شايفين؟ اللهم صل على النبي، اللهم بارك يا رب. تحطوا الكيس كده بسم الله. هتوفروا ودبروا عشان الدنيا غاليه يا جماعه. احنا عاملين جمعيه عشان جايبين كيلو اللحمه ده. اللحمه معديه قوي يا جماعه وغاليه قوي، والدنيا بقت غاليه خالص بصراحه. بصوا يا جماعه برطمان الفلفل لسه مطلعاه من الفريزر اهو، شايفين شكله وجماله. احط عبير شوم، افضي الفول الصويا ده بقى، افضي اللحمه والبصل على ده وهنعجن بقى. شايفين اهو الفول الصويا مع اللحمه، خدوا بالكم معايا يا جماعه اهو. شايفين اهو بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. احنا لسه ما حطيناش اي ملح، هنحط الملح بتاعنا برده. انا ما حطيتش بتاع ده دهن ليه في اللحمه او ليه، عشان خاطر هي اصلا اللحمه انا بجيبها كلها